بسم الله وعلى بركة الله. باسم قناة تاويل مع نور كنرحب بكم وكنتمنى تكونوا في تمام الصحة والعافية يا رب العالمين. خوتي خواتاتي، اليوم جيت نتشارك معكم واحد السيرو او شراب كيف كنسميوه غادي يهنيكم نهائيا من جميع انواع مشاكل الكحبة او الكحة بالنسبة للاطفال ديالنا وحتى الكبار. هاد السيرو كيحتوي على مواد طبيعية موجودة في كل بيت، خالية من أي إضافات. إلا تبعتوا معايا الفيديو حتى الأخر غادي نعطيكم المواد اللي غادي نحضروا بها هاد السيرو والطريقة، ما كاين ما سهل منها. مع الوليدات الصغار خاصنا دائما الإبداع والابتكار واللوينات وبزاف ديال الحويجات اللي كتاثيريهم وكتعجبهم، وحيت هما ماشي ساهل باش تقنعهم باش ياخذوا لك واحد الحاجه بسهوله، ماشي ساهل. خاصنا نبدعوا نبتكروا، نجيبوا اشياء زوينه اللي غتاثيريهم، اللي غتجذب الانتباه ديالهم، اللي غتعجبهم، اللي غياخذوها وهما مقتنعين بها. هادشي علاش فكرت باش نصوب واحد السيرو اللي يعجب وليداتنا واللي ما نتمحنوش معاهم في الاقناع باش ياخذوه. كلنا كنعرفوا مع الانتقال من فتره ديال الصيف للخريف والشتاء كتكون تغيرات في الجو، كيتصابوا الناس وخصوصا الاطفال بنزلات البرد، نزلات البرد والكحبه او الكحه. وهذه الكحه كتكون احيانا كحبه عامره واحيانا كتكون كحبه خاويه. هذا السيرو صالح لجميع انواع هذه الكحبه، يا خاويه يا كحبه خاويه يا كحبه عامره، كيف ما بغات تكون. ومفيد للصحه لان المكونات اللي فيه عباره عن مواد غذائيه طبيعيه ما فيها حتى اضافات. دائما كنا كناخذوا ومازالين حتى لدابا مازالين كناخذوا الشريحه مع الثومه وزيت العود، الشريحه مع الثومه وزيت العود، وكنضيفوا ليها شويه الزعتر ولا شي مواد اخرى. لكن بالنسبه للاطفال ما كيقدروش على المذاق القوي ديال الثومه والمواد الاخرى، وكيصعب علينا نقنعوهم باش ياخذوا لينا الشريحه بالثومه وزيت العود. كنحيروا معاهم كيفاش نقدروا نقنعوهم باش ياخذوا لينا الشريحه او بعض هاد المكونات بمذاق جيد اللي غادي يعجبهم. انا جربت هاد الطريقه في تحضير سيرو للاطفال باربع مكونات طبيعيه وكانت النتيجه رائعه. سيرو بحال السيرو اللي اعتادوا يتناولوه، حلو لكن بطريقتي اللي هي كالتالي. وهاد المكونات كلها طبيعيه وما فيها حتى اضافات. المكونات كيف قلنا كناخذوا رابعه ديال الشريحه يكون نوع جيد تكون رطبه. كناخذوا كاس ديال العنبه عامر بزيت العود، زيت العود يكون مذاق جيد، ما يكونش داك زيت العود الحيل اللي كتكون المذاق ديالو كتولي صعيبه. بالنسبه لينا حنا كبار راه نقدروا ناخذوا، لكن بالنسبه للاطفال ما يقدروش ياخذوا لك اي حاجه. 2 معالق من العسل الحر الا كان ممكن ديال فصل الصيف، الا توفرت هذه الامكانيه. ما كانش هذه الامكانيه نكتفيو بعسل حر ديال الاعشاب يا ديال الزعتر يا ديال القزبر، المهم يكون عسل حر. ناخذوا واحد العويد ديال عرق السوس، نقطعوه اجزاء صغيره، عويد صغير ماشي كبير، نقطعوه اجزاء صغيره، نسخنوه واحد شويه وندقوه في مهراز او اي آلة كهربائيه. قبل ما ندوزو للطريقه ناخذوا واحد تعريف بسيط ديال هاد 4 المكونات
والفوائد ديال هاد المكونات مكونات طبيعيه اللي غنصوبوا منهم السيرو ديالنا. الشريحه او التين مصدر قوي للكالسيوم والبوتاسيوم. التين مفيد جدا في اضطرابات الجهاز التنفسي المختلفه بما في ذلك الكحبه او الكحه او السعال. عرق السوس نبات عشبي معمر مفيد جدا لعلاج اضطرابات الجهاز التنفسي. يمتاز بمذاقه الحلو ويستخدم كمادة محلية في العديد من الأطعمة والحلوى، وقد استخدم منذ ما يزيد عن 3000 عام في الطب البديل كنبات طبي نظرا لفوائد عرق السوس الطبية والعلاجية، مثل المساهمة في علاج آلام الكلي والسعال أي الكحبة أو الكحة. فهو يعمل كطارد للبلغم ويساعد في طرد المخاط والمواد الأخرى من القصبات الهوائية. علاج السعال، نزلات البرد، التهاب القصبات الهوائية والرئتين. زيت العود أو زيت الزيتون اللي هو غني عن التعريف، هو مادة غذائية، وهو من المواد الغنية بمضادات الأكسدة الضرورية لصحة الجهاز التنفسي، وهو يساعد على تحسين وظائف الرئة. أما بالنسبة للعسل الحر فهو أكثر فعالية في علاج نوبات السعال ونزلات البرد من العديد من الأدوية والمضادات الحيوية. ومن المعروف تقليديا أن العسل مفيد للأطفال ويستخدم كعلاج منزلي لتخفيف نوبات السعال ونزلات البرد. العسل أقوى من المضادات الحيوية في علاج أمراض الجهاز التنفسي. يساعد العسل على تقوية الجهاز التنفسي لاحتوائه على العديد من المواد المضادة للبكتيريا والالتهابات. العسل يقوي جهاز المناعة ويقوي الرئتين وغير ذلك. ودابا غندوزو للطريقة ديال تحضير السيرو ديالنا. بالنسبة للشريحة كنحيدو لها هذا الرويس، هذا الرويس اللي كيكون قاصح كنزولوها كامله. كنقيو هاد الشريحات كل من هذا الرويس اللي كيكون قاصح باش ما يبقاش في الطحين ويجي صعيب في الماكله ديالو. الدراري كنعرفوهم كيبقاو يقلبوا الحاجه في فمهم ويقلبوا عاد لا كلاو لك الحاجه. في هذا الرويس القاصح نزولوه بحال هكذا صافي ونقطعوها طريفات صغيورين بهذا الشكل. اللي كتكون رطبه راه كتجي ساهله حتى في التقطاع، رطبه بهذا الشكل. هذيك اللي كتكون قاصحه كتكون صعيبه في التقطاع، صعيبه في الطحين. كنستمروا حتى كنقطعوا هاد الرابعه اللي قلنا كامله، نحيدوا ليها الرويصات هادو ديالهم كاملين، كنزولوهم كنحيدوهم هكا، ومن بعد كنقطعوها كلها بهاد الطريقه. بالنسبه للشريحه ها هي هاد الرابعه كلها قطعتها على هاد الشكل. وبالنسبه لعرق السوس تقريبا هاد القد، هذا قياس هاد العويد ديال عرق السوس. كناخدو كنمسحوه مزيان من الغبره اللي كتكون لاصقه فيه، كيتقطع طريفات صغار. كنسخنوه واحد شويه باش كيسهل علينا ملي كنجيو ندقوه ولا نطحنوه. هذا هو القياس ديال عرق السوس.
هو عندي هنايا قطعته اجزاء صغيره وسخنته شويه في المقله عاد باش غندقو في المهراس. ناخذ هذا عرق السوس، ناخذ هذاك العويد وندقو مزيان في المهراس، وحتى الا بقى حرش شي شويه نحاول نغربلو، ولا بقاو شي اجزاء اللي ما بغاتش تدق نزولها، نخلي هذيك الغبره الخفيفه اللي طحنات مزيان هي اللي نضيف في السيرو باش يجي كلشي مندمج، ما تجيش شي حاجه حرشه ولا. وحنا عارفين الوليدات الصغار ما ياكلوش لينا اي حاجه، ما ياخذوش اي حاجه تكون في فمو غيبقى يحيد فيها ويزولها وما باغيش ياخذها. اللهم نصوبوا ليه شي حاجه اللي تجي متماسكه ومتمازجه، غير يشربها ياخذها بالمعلقه يبلعها، ما تكونش عنده مشكله. ناخذ رابعه ديال الشريحه كنوضعوها هنا الماكينه اللي غنطحنوا فيها، كنزلوا رابعه كامله ديال الشريحه، كنضيفوا ليها هاد الكويس عامر تقريبا كاس ديال العنبه ديال زيت العود، زيت الزيتون، يكون المذاق ديالو حلو، يكون المذاق ديالو حلو باش ياخذوه لينا الوليدات. نطحنوهم وعاد باش نزيد عرق السوس وجوج المعالق ديال العسل الحر، تنطحنوهم بعدا هما الاولين عاد باش نزيد عرق السوس. ها هو عرق السوس بعد ما دقيته في المهراز وغربلته، خديت غير ديك الغبره الرقيقه، بقى شي حاجه شي عويدات رقاق فضلت ما نستعملهمش، غربلته وعطاني هاد البودره بحال هكا، هاد لابودر بحال هكا رطبه باش تجينا زوينه مع السيروم اللي تخلط. دابا غنطحن دابا بعد ما طحنا الشريحه مع زيت العود كيف كتشوفوا كنضيفوا ليها عرق السوس، وكنضيفوا جوج المعالق كبارين ديال العسل، وكنعاودو نطحنوه، وهكذا كيكون السيرو ديالنا واجد. نوظفوه في بعض القريعات الا عندنا وليد وبنيته، البنيته نديروا ليها قريعه ديالها غوز، والوليد نديروا ديالو قريعه في البلوسيال في الشيبي، باش كنشجعوهم باش كياخذوا لينا الحاجه وهما فرحانين. دابا نعاود نطحنو مره اخرى ملي ضفت ليه عرق السوس والعسل الحر، ونتلاقاو باش نوريكم النتيجه. وهانتوما خوتي خواتاتي كيف كتشوفوا النتيجه ديال السيرو ديالنا على هذا الشكل.
قريعات ديال الزاج بعد ما عقمناهم. قريعات ديال الزاج على هذا الشكل. عندنا بنيته نديروا ليها الغوز، نديروا ليها السيرو ديالو في قريعه غوز. عندنا وليد نديروا له قريعه ديالو في البلو سيال، هكذا باش كنشجعوهم ونحمسوهم باش ياخذوا لينا السيرو. هما فرحانين ومقتنعين بالحاجه اللي غياخذوا. كنكتفيو بواحد المعلقه هاد القد هذا مره في الصباح بعد ما يفطروا يكونوا خارجين للمدرسه، كنعطيهم هاد القد هذا، ونفس المعلقه ونفس القد في الليل بعد ما كيتعشاو ويمشيو ينعسوا. هكذا كنكونوا عطيناهم ماكله ودواء. سيرو يرطب ليه 5 درهم ويهنيه من مشاكل الكحبه كيف ما بغات تكون عامره ولا خاويه. وغذاء راه معروف، الشريحه والعسل وزيت العود وعرق السوس بالفوائد ديالها كيف سبق ليا وذكرت في الفيديو. وهاد السيرو كل ما كيتعطل كل ما كيزيد يختار. كيف كتعرفوا الشريحه راه ماشي ساهل باش تطحن باش تعطينا واحد المزيج متماسك 100%، لان كتكون فيها داك الزريعه لداخل رقيقه، لكن ملي كتبقى في الزويته ديالها 3 ايام حتى ل7 ايام حتى ل10 ايام كتختار. هي كترطب في الزيت وهي كتختار، ما حدا كتختار كتعطينا هذاك السيرو خاطر كتولي داك الزويته مع داك الشريحه كتهز كتولي خاطره. دابا نسدو عليهم في هاد القريعات ونخليوهم من هنا واحد اسبوع، نحلو عليها ونبداو نستعملوها. وين فوا تبدا تبان لينا القريعه بلي بدات كتنقص، نعاود نحضروا وحده اخرى. ما نحضروش كميه كثيره بزاف ونخليوها، نحضروا غير القياس اللي غادي يكفينا واحد الاسبوع حتى ل10 ايام. غير تبدا تبان لينا بدات كتنقص نحضروا عاود قريعه اخرى ونبقاو معاهم هكا في الفتره ديال البرد كامله. هاد الفتره ديال الخريف وديال الشتاء لان كتكون فيها داك الزريعه لداخل رقيقه، لكن ملي كتبقى في الزويته ديالها 3 ايام حتى ل7 ايام حتى ل10 ايام كتختار. هي كترطب في الزيت وهي كتختار، ما حدا كتختار كتعطينا هذاك السيرو خاطر كتولي داك الزويته مع داك الشريحه كتهز كتولي خاطره. دابا نسدو عليهم في هاد القريعات ونخليوهم من هنا واحد اسبوع، نحلو عليها ونبداو نستعملوها. وين فوا تبدا تبان لينا القريعه بلي بدات كتنقص، نعاود نحضروا وحده اخرى. ما نحضروش كميه كثيره بزاف ونخليوها، نحضروا غير القياس اللي غادي يكفينا واحد الاسبوع حتى ل10 ايام. غير تبدا تبان لينا بدات كتنقص نحضروا عاود قريعه اخرى ونبقاو معاهم هكا في الفتره ديال البرد كامله. هاد الفتره ديال الخريف وديال الشتاء حتى يخرج البرد ان شاء الله. ونطلبوا الله يرحمنا بالغيث، الله يرحمنا برحمته، الله يرحمنا برحمته، تنقص الامراض وما تبقاش هاد الحالات ديال الكحه وديال السخانه وديال هاد الامراض وهاد الفيروسات اللي منتشره. الله يرحمنا برحمته، الله يسقينا الغيث يا رب العالمين. هكذا خوتي خواتاتي غنكون وصلنا للنهايه ديال الفيديو. نتلاقاو فيديو اخر قناه تاويل مع نور. ما تنساوش خوتي خواتاتي دعموني بالاشتراكات ديالكم وتفعيل الجرس باش يوصلكم الجديد. شكرا لكم، احبكم في الله.